نتمنى الفرح، نتمنى السعادة والسلام. أمي إذا صار الوقت متأخر وما بين بابا، أنتي رح تنطري لحتى يجي ولا رح تروحي تاكلي؟ كنتي؟ ما منعرف ايمت رح يرجع زوجك على البيت. الشغل أخذ كل وقته هاي الأيام، لهيك انتي ما في داعي أبداً تنطري وتضلي جوعانة وعطشانة كل الليل بسببه. فيكي بكل بساطة تبلشي تاكلي، ايه؟ لا خالتي، أنا رح استناه ليرجع. ميك، مرقت سنة على غيابك، العالم تغير، بس أنا ما تغيرت. ما فكرت فيكي بهذا اليوم بس لأن ذكرى وفاتك. أنا بكل الأيام عم فكر فيكي. يا ريت لو أنتي أخذتيني معك، على الأقل ما كنت بقيت وحيد. هذا هو نفس المكان اللي خسرتي حياتك فيه. نيف استنى. ابني لوين رايح؟ نيف استنى شوي. نيف وقف، هلا أبوك بيعصب. هو ما بيهمني أمي، بس أنتي ما تعصبي. نيف لا تتجرأوا. ليك إذا أنت أو حتى ابنك هاد بتفكروا تخطوا خطوة برات هالبيت، أنا ما رح أرحمكم أبداً ورح خليكم تندموا. لا تنسي بدنا نروح. يلا خلونا نروح. انتبه على بالك شوي. نيف أنا بعتذر. ولا يهمك. نيف انتبه. عن جد لازم حبيبي شبك، صار لك شيء؟ بعتذر، أنا آسف عمي. مو مشكلة ولا يهمك. يا ترى شفتوا لي ولد صغير؟ لا ما شاء الله. لا؟ طيب. نتمنى الفرح، نتمنى السعادة والفرح. نيف يلا يلا ما استعجل. يلا نستعجل. خلص نيف ابني لبقى تعيدها. أنت هيك خوفتني كتير.
كانتا كانتا شو بدك جيب لي كرسي. يلا عادي يلا عادي لشوف. تفضلي شوي ارتاحي. انت منيحة؟ خير فيكي شيء؟ انا قلت لك انه ما في داعي تعملي هالمراسم هي. انت مالك منيحة ابدا، بس انت على طول ما بتسمعي مني. لو كانت مهيك عايشة كان هاد أول احتفال لإلها. هاي الدنيا خلتنا نعاني كتير ونحن ما اشتكينا أبدا. تعايشنا مع الأيام المنيحة والسيئة كمان بابتسامة ودائما رضيانين. اسمعوني منيح، أنا بحياتي كلها ما رح كون مبسوطة لأنه مهيك بنتي مو موجودة معي. أنا بحياتي كلها ما رح أنسى مهيك ولا رح سامح شوريا. بس هي ما انت لساتك معصبة من شوريا؟ هداك المسكين كان لا تقول عنه مسكين بنوب. كانت مسؤوليته انه يهتم ببنتي، بس هو يا كانتا اللي صار كان مجرد حادث، يعني هو ما له غلط شوري ابدا صدقيني. اذا ما كان غلط شوريا معناها اللي غلط مين؟ هو قبل ما يروح وعدنا كلنا انه هو رح يهتم بمهك كتير، بس ما قدر يوفي بوعده. انا خسرت بنتي مهك بسبب اهماله، بحياتي كلها ما رح اقدر سامحه. كانتا نيف، أنا كم مرة قلت لك إنه ما تركض هيك؟ ما بقى تقدر تتنفس، ليش ما عم تفهمني أنت؟ بدياك دير بالك. وانا كمان ديري بالك. ولا تتأخر علي. ما نقضي وقت حلو هون. إذا أنت رح تضل تخوفني عليك بهي الطريقة، أنا أكيد رح أخسر حياتي بشي يوم. قلي إنه أنت ما بقى تعيدها. أنا ما صار لي شيء أمي. لك خلص بكفي بقى. أنت مو شاطر غير بالحكي، ما بتعرف إنه أبوك رح يعصب علينا كتير وقت يعرف إنه طلعنا، وكمان هو رح ياخدك على الدكتور فوراً ورح يقول له إنه يعطيك إبرة. بس أنا ما بخاف لا من الإبرة ولا حتى بخاف من بابا أبداً. نيف أوف طيب شو صار لك؟ أنتي تعبانة؟ هلأ روحي كلي شي شغلة. أنا منيحة نيف. يلا امشي نرجع، هلأ بيرجع أبوك، امشي. لا ما رح روح لمكان لحتى أنتي تروحي وتاكلي شي. طيب بس أنت لازم تجي معي على البيت بعد ما آكل. كأنه الجو كتير هادي. عجقة اليوم. لازم تطلعي على صورة بابا وتخلصي لعبتك. هي ما أنا لعبة نيف، هذا تقليد. وقف، أنا راجعة. بتمنى الخير والسلام. بتمنى السعادة لحياتك. بتمنى الفرح. وتضل أعطيني لوازم مراسم الزوجات. أعطيني أنينة مي لو سمحت. شايفة الشجرة شكلها شو حلو. كتير ملونة. لا شكراً، هيك منيح. شكراً. نتمنى الخير نتمنى والسعادة. الخير أتمنى السعادة. الفرح أتمنى الفرح. والسعادة. أتمنى السرور. السعادة دائما لحياتنا. بتمنى الخير بتمنى السعادة. بتمنى
سلام لكل العالم. هلا بس نخلص خلص ماشي مثل ما بدك. نتمنى الخير. جو كتير سعادة. نتمنى الخير. السعادة. وتبقى جمعاتنا حلوة. كثير كان رايق. مو معقول. مين هذا اللي شايفته أنا؟ بكفي ماما، كلي بقى لحتى نروح. أوه. لا مو معقول أبداً، هذا الإبريق طلع فاضي. رح جيب لك مي. خذ اتمنى شي اليوم لحالك. يعني لازم كثير تتمنى لازم أمنية حلوة. سعادة. نتمنى تكون أيامنا سعيدة. فرح. أمي يلا خدي لشوف. نتمنى السعادة. مو انتوا الاثنين بتحبوا تخالفوا اوامري وتعملوا يلي بدكن اياه؟ يلا امشوا، انا رح اعلمكم درس ما تنسوه بحياتكم كلها. نيف بترجعني. امشي. اتركني، بعد عني، اتركني. يلا ما بعرف بوعدك. بترجاك اتركني. بعد عني. ماندار كان كتير معصب. بتمنى ما يضربها قدام العالم. شو الفائدة من الخوف؟ ابننا مو منيح بنوب. مو انتي كنتي تدلليه على طول؟ ليك اسمعني، هو عنده عيوب أكيد، بس لا تقول عنه مانو منيح. بالنهاية هو ابننا، وبعدين هو ما قال لهم لفاندانا ولا نيف ما يطلعوا برات البيت؟ شو؟ لازم يخوفها لمرته؟ ولازم يضربها كمان؟ ولازم يضربه لابنه؟ أنا بحياتي رفعت إيدي عليكي، ماندار كان عنيد وهو صغير، بس ما كنت أضربه أبداً. هو ليش عم يتصرف بهالطريقة؟ بترجاك، هو اتركني. طفل بعد صغير، عني. لا تعاقبه هيك. اتركني. بعد عني، احنا اتركني. غلطنا وبوعدك ما عاد ما رح نعيدها. ارحمك ابدا اليوم. اتركني. نزله من إيدك، ما بقى بيقدر يتنفس. ابني هو بيضل ابنك، لا تعصب منه. قلت لهم من قبل ممنوع يطلعوا لبرا. ليش ما سمعوا كلمتي؟ كلامي ما عم ينسمع.
أنا ما بيهمني مين منكم يلي غلطان، بس أكيد رح تتعاقبوا. ما بتحبوا تطلعوا لبرا؟ أمي وقف لهون وبس، ما بسمح لك تعمل هيك. هي يلي مسؤولة عن هذا الشيء مو أنا. خبرتهم من 7 سنين إنه ما تخطي خطوة برات هذا البيت، بس هذا ابنها دائما بيضحك عليها وبيطلع لبرا. بتقوم هي بتطلع لبرا مشان تقدر تتسلم على الرجال الغريبة على راحتها. انت كيف بتحكي معي هيك؟ لك اسكتي، أنا بعرف حقيقتك كتير منيح. ماندار يلا اتركها، بكفي خناق. أنا بكون أبوك وبقدر إني مد إيدي عليك. فاندانا فوتي، فيك تروحي لجوا. ليك بابا لا عاد تتدخل بحياتي الشخصية أبداً. لما بيطلع نيف لبرا بتطلع وراه. بتعرف شو رح يصير إذا هي بتطلع لبرا مرة تانية؟ إذا بتطلع لبرا مرة تانية أنا رح أعرف كيف أتصرف منيح معها، وبوعدك إني ما رح أتساهل أبداً. نيف، يعني انت ما بتعرف انه ابوك ما بيحب نطلع برات البيت؟ طيب ليش بتخليه يعصب بسبب هذا الشيء؟ ليش على طول بتعمل هيك؟ أنا رح أطلع مرة تانية وبتشوفي. أنا رح أرجع أطلع. إذا بيرجع بيحاول يضربك مرة تانية أنا رح زته بالنار حتى يغرق. نيف أنت ما بتعرفي أبداً قديش بابا شخص سيء. نيف اسمعني ابني، المهم انك تروق. ماشي. يلا لشوف روح نام فورا. ايه بدي إياكي تحكي لي قصة بالأول. ماشي، تبع امبارح؟ إيه. اسمع لشوف، وبعدين هداك الأمير وهديك الأميرة تزوجوا بعضهم، وكمان هديك الأميرة ولدت طفل حلو كتير مثلك أنت. يلا قوم، يلا على النوم. ماما أنت ما بدك تيجي تنامي جنبي؟ أنا ما فيني نام بدونك يا نيف. يلا قوم. أنا لحبيبي وحبيبي إلي، يا عصفورة بيضة لا بقى تسألي، لا يعتب حدا. شو لك مالي؟ ولا يزعل حدا. أنا لحبيبي شو هالغنية؟ نيف عندك معي لو سمحت الطريق من إيه القدام. آخر السوق علينا. على عيني. البضاعة اللي عنا مكفولة وممتازة. شو عم تساوي؟ सांसों के किसी एक मोड़ पर मिली थी तू जिंदगी मेरी दोस्त बन के, चल दिया तेरी बात मान कर, तेरा हाथ थाम कर तुझे साथ ही चुन के, मैं किस मंजिल का राही हूँ, तू किन राहों पे लाई है, समझ पाऊँ ना मैं तुझको ना तू मुझको, जो ना मंजूर है मुझको वही मंजूर है तुझको, समझ पाऊँ ना मैं तुझको ना तू मुझको।
شوريا ابني، رايحين على الدار منشان نعطيهم أول بطاقة دعوة لعرس فيكي. بتحب تشوفها؟ ليك أبوك هو اللي بعتهم من دلهي. فيكن تروحوا بدوني، أنا ما بدي روح معكم، مو حابب. انتوا فيكن تروحوا لوين ما بدكن، رح ضل ناطركم. ابني، بعرف إنك إجيت لهون كرمال ذكرى وفاة مهك، لا تاكل هم بنوب، بس هالعرس رح يصير بالعيلة وإنت مانك مهتم. ابني، تعال معنا كرمال سعادة فيكي، رجاءً، هو مكان مشهور بالمدينة، رح ترتاح هنيك كتير. لو سمحت تعال شوريا. لا أمي، خلص انتوا روحوا. امشي خالتي. يلا بخاطر. مهك، كيف بدي خليهم يفهموا إني ما رح أقدر أرتاح من بعدك؟ لحظة استنوا. رح روح معكم. فيكي، خلينا نمشي قبل ما يغير رأيه بالروحة. يلا فورا. تعال. دو ري مي فا صول فا هدول عملوا لي بيتي مدرسة للغنى. هن بلشوا التدريب من الصبح بكير. فاندانا، انتي وين حاطة بري الشاي؟ خالتي هو عندك بالمطبخ تحت المقلاية. تمثل الشمس والقمر ليلا ونهارا على التوالي، ليتني أكون نجما يلمع. إنني أتوق إليك، من فضلك لا تبقيني منتظرا طويلا. شخص ما قدم الشاي لي، عندها فقط يمكنني أن أكون هادئا. شخصا ما قدم الشاي لي، عندها فقط يمكنني أن أكون هادئا. خود اشرب الشاي ووقف غنى شوي. إنني مغرم بسيدة جميلة. مدام جولي، وهلأ جبت الشاي، إذا بتتكرمي صبي لي إياها وخليني ضيع بعيونك الحلوة. خجال شوي على حالك يا رجال، ما في داعي تكون رومانسي زيادة، انت هلأ صرت جد. أنا جد اليوم بسبب حبي إلك مدام جولي. بس بلا حياة. عادي، إذا أنت ما بتحبي تسمعي صوتي أنا رح غني لغيرك. رايح غني بمكان تاني. رح تغني ببلاش مرة تانية؟ ليش عم تضيع وقتك وتتعب حالك طالما رح تغني ببلاش؟ شوفي مدام جولي، مثل ما بتعرفي بطالع مصاري منيح، بس الفنان الحقيقي هو اللي بتصير له فرصة ليغني بهيك مكان. تركك من المصاري، أنا مستعد أدفع لحتى غني هنيك. ما في شرف أكبر للفنان من إنه يغني بهيك مكان مهم. أنت فنان مهم ونحن ما بنفهم. هذا المكان ما في أكل أبداً، بغض النظر عن الأغاني اللي بتغنيها. ماندار رح ينقذ الموقف. منيح ماندار عنده محل حلو، وقال لك إنه صفينا بالشارع. صح عنده محل حلو، بس ابنك قوي، والزباين ما بيجوا لأنه الحلو عنده طيب، بيجوا لعنده لأنه بيخوف أي منافس محتمل. حتى ولو هلأ أنت بتغار من ابني؟ أنا بغار من ابني؟ شيء حلو والله. عمي تفضل، هي الجاكيت. هلأ أنت بتتأخر. شكراً لك يا بنتي. مدام جولي، ما في داعي تبكي إذا اشتقتي لي. مو قدام الكل، يلا بعد. يا جدي لو سمحت خدني معك. شو بدك تساوي معي هنيك؟ هذا المكان هو بيكون للكل، أمي بتقول إنه هو بيكون مثل بيتنا. هاد يعني إنك رايح على بيتي التاني. إذا ما بتاخدني ما رح خليك تروح. طيب تعال معي. عمي اتفضل. هاتي يا بنتي. تفضل. دو ري مي دو ري مي. يا حكيم، هاي بطاقة العرس ونحن ناطرين تشريفك حكيم. بتمنى هالأيام الصعبة تخلص وإنه تكون عيلتي كلها سعيدة وبأمان. إنني أتوق إليك،
من فضلك لا تبقيني منتظرا طويلا. لسه ما راح الخطر عنك أبداً، لسه حياتك بخطر، ما في حدا رح يقدر ينقذك. أكيد كل شخص بهالحياة رح يجي يوم من الأيام ويموت فيه، ما في حدا رح يقدر ينقذك أبداً مثل مو هلأ صاير فيكي. أنا هداك اليوم حذرتها، إيه أنا حذرتها قبل فترة، وهلأ كمان بلش الفصل الثاني من القصة المهمة. لا تركز على العالم الخارجي، انت بس ركز على حالك. سمعت هداك الزلمة اللي عم بيغني؟ عن جد هو عنده صوت كتير حلو. روح فيكي ناديله لهون، أنا بدي أحكي معه. نحن لازم نتفق معه لحتى يجي ويغني بحفلة العرس. ماما روح خليه يجي لهون. رح جيبه فوراً، فكرة حلوة. أمي رجاء ما عاد في داعي لهالشي، لو سمحتي خلينا نمشي. كرمالي رجاء. مرحبا. أهلين. ممكن تيجي معي شوي؟ خالتي بدها تحكي معك. رح روح شوي وبرجع. خذ راحتك. يلا. يلا على مهلك. هي عمتي وهذا ابن عمتي شوريا. مرحبا. أنت في عندك صوت كتير حلو، بدي إياك تغني بحفلة. أنا بدي أطلب منك طلب. رح يصير عرس بعيلتي، وأنا بدي منك إنه توافق وتغني بحفلة العرس عنا. أنا بترجاك، حجز تذاكر وترتيب إقامتك وكل شي علينا نحن. أنا بتمنى هالشي، إياك تخجلني وما تجي تغني بهذا العرس رجاء. شوفي يا مدام، أنا مغني عادي، بغني بهاردوار وبريشيكيش. متأكد إنه العرس بعيلتك رح يكون كتير كبير ومهم. ما بستحق أكون هنيك. يا عمي إذا بتوافق على هذا العرض رح نكون كتير محظوظين. رجاء لا ترفض. بس لحتى يوافق جدي لازم تعطونا رسوم الحجز. رسوم؟ شو الرسوم؟ لا تقلي انه ما فهمت علي شو بيقصد بالرسوم. يعني جدي بده دفع سلف وبعدها بيوافق. جدي ما بيغني بهي الاماكن الا اذا كان في مصاري. يلا يلا ماشي تفضل، مو مشكلة. تفضل. لا لو سمحت لا ترفض إذا بتريد يا عم. لا بترجاك لا ترفض. شفت؟ عطيته. مبسوط؟ أنا مبسوط، أنا كتير مبسوط. اتفقنا لك. تاكسي. أوه. حلو، هي السيارة كتير فخمة. جدي ليش بدك تروح بالتاكسي؟ في عندهم سيارة كتير فخمة بيقدروا يوصلونا على البيت. لا يا ابني، ما لازم تحكي هيك. حلو، كتير ذكي هالولد. انت شو اسمك؟ أنا اسمي هو نيف. كتير حلو اسمك كمان. يلا خليني وصلك على البيت لكن. لا تعذب حالك، بيتنا قريب كتير ومنروح لحالنا. معناها كتير ممتاز. بالسيارة ما منطول أبدا. يلا تفضلوا، رح وصلك أنت وجدك على البيت. يلا امشوا تعالوا. أنا شفت شوريا عم يبتسم لأول مرة هاي السنة، ولا مرة شفته مبسوط مثل هلأ. عمتي هالولد كتير مميز صح؟ شوريا انت وصلون على البيت، في عندي شوية شغل بالسوق. هلا أنا وفيكي رح نتسوق شوي. ماشي أخي؟ ماشي نمشي. يلا. يلا تعال امشي لشوف.
أستاذ هذا هو بيتنا. بيتكن حلو كتير. هو كتير قديم، جدي الكبير اللي بناه. أمي أمي حلو بيتكن. شايفته بشي مكان؟ ايه هذا هو يلي شفته امبارح. بيتنا صحيح قديم كتير، بس جدي اللي ترك لنا اياه. طيب ليش نيف طلع مع واحد غريب؟ هلا اكيد رح تصير خناقه بالبيت. ايه ابني، يلا خدوا على البيت وضيفوا شاي، انا رح اروح وجيب آلتي، ماشي؟ ما بطول. طيب ماشي. آسف، برجع لعندك بوقت تاني، ماشي؟ سلام. سلام سلام أستاذ، سلام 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 سلام. باي. سلام. شو عم تعمل؟ مع مين كنت عم تحكي؟ فوتي لجوا. شو عم تعمل؟ مين هاد؟ شو بدك أبتاني الظاهر؟ أنا ما سبق وقلت لك إنه ممنوع يطلع برات هذا البيت؟ ليش خليتي يطلع فاندانا؟ ما عم اتسلى، أنا طلبت من جدي روح معه لحتى نغني سوا. اسكت! اوعك. راح ليغني، ما هيك؟ هذا اللي بدك اياه، بدك تروح لتغني وتطلب مصاري من الناس؟ هيك بدك انت؟ انت واحد مريض عن جد، انت شخص مو معقول ابدا، حتى اني بشك عن جد انه يكون هذا الولد ابني. ليش عم تطلعي هيك؟ إذا لسه بتطلعي فيني هيك مرة تانية أنا رح أضربك وما رح أرحم ابنك هذا كمان. فوتي لجوا. نزلي عيونك يلا. ما رح تسمعي الكلمة، ما هيك؟ رح أضرب ابنك وبكيه. فوتي، خدي ابنك لجوا. فيك تقلي ليش أخذت ابني معك؟ فهمني، انت بدك تعمله فاشل مثلك، ما هيك؟ انت ما فيك تدمر لي حياتي بس لانك مغني محترف، بدك تخلي ابني يغني بالطرقات ويصير مثلك، مو؟ امي، خلي هذا الزلمه يفهم كتير منيح، والا انا رح ساوي شيء ما لازم الابن يعمله ابدا، مفهوم؟ انت كل شيء بتوقعه منك، كل اللي بتعمله اعمال سيئه. ابني عم تدير هالبيت، بس شو تمن هالشي؟ انت ومرتك مانكم مبسوطين، وابنك كتير بيخاف منك. خفف عصبية وتطلع بعيونه، وقتها رح تفهم بشو عم يحس. فكرنا ما بنعرف ليش ما بتخلي مرتك تطلع من البيت؟ لا تخليني احكي. امك بتعرف ليش عم ضل ساكت. بيكون احسن انك ما تجبرني حتى احكي شغلات ما أنا مريحة لك.
مشيكن. عمي، انت امتى اجيت؟ انت ليش عم تبكي؟ ما عم ابكي بنوب، عم قطع البصل. أرجوكي سامحيني، أنت ما بتستاهلي تعاني، ما بتستاهلي أبداً. أنا متأكد إنه رح يجي يوم واتعاقب على كل اللي عم تعانيه. بتوقع انه انا صار لي متزوجة 7 سنين تقريبا. تعودت على هذا الشيء. يمكن نصيبي اني اعيش هاي الحياة. انا ما عندي مشكلة معك ابدا يا عمي، بس احيانا انا بتمنى اني اتحرر من كل هاي القيود والخوف، وحس انه انا عايشة بالمعنى الحقيقي للحياة. رح يجي هاليوم يا بنتي قريباً. أنا رح جيب لك أخبار حلوة بوعدك. يلا أنا رايح على الشغل هلأ. اسمعني منيح، أنا تركت 750 روبية، لازم يكونوا 1000 روبية بس أرجع، فهمت علي؟ أنت تعال. شكلك ما بتعرف كيف تسوق سيارة، ما هيك؟ ها؟ كمان كسرت لي تليفوني الجديد؟ شبك أنت اللي كان اتجاهك غلط. أنت بدك تعلمني القوانين؟ جاي من المدينة وبدك تعلق مع واحد من هون؟ أنا رح ورجيك كيف بتسوق السيارة منيح، ورح كسر عظامك عظمة كمان. عم تفهم علي ولا لا؟ لك شوريح، نحن هيك رح نتأخر. رح أعطيه مصاري ونخلص منه. روح. لك ايه كيف بتتجرأ؟ خلص بكفي خناق، بعد عنه اتركه هيك. أنا مستعد أدفع كل التكاليف، اللي قديش بدك وبعطيك فورا مني. لا أستاذ لا تعطيه. اهدى شوي لو سمحت، اسمعني شوي. نحن رح نتأخر، إيه؟ العرس بعد يومين، فلازم نوصل بعد 2.5 ساعة، ولازم نتغدى كمان. يلا روح. حاضر. وينه تليفوني؟ لك أخي وقف شوي، أكيد وقع مني. عن جد أنت واحد غريب، كل شوي مشكلة، روح جيبه. يلا. يا بنتي كنتي؟ ايه يا عمي؟ خليكي أنا رح أطلع. تعي. ايه يا عمي؟ قلي كل شي منيح؟ اسمعي، ضبي شنطايتك وشنطاية ابنك. لوين رايحين عمي؟ اسكتي، ما لازم حدا يسمع.
نحن رايحين على دلهي. دلهي؟ ليش؟ لأنه أنا امبارح اجتني فرصة كتير كبيرة وما بتتكرر أبداً لغني بعرس مهم ودفعوا لي سلف. طيب بس شو مشان خالتي ومندار؟ يا بنتي ما لازم نخبرون. إذا زوجك بيعرف إنه أنا رح آخذك أنت وابنك معي رح يعصب كتير وحتى ما رح يسمح لي روح. بس معقول نروح بدون ما نخبرون؟ يا بنتي أنت اللي قلتي لي إنه بدك تتحرري من القيود والخوف، وهي الفرصة أجت لعندك، وأنا رح أغني بمناسبة كبيرة ومهمة لإلي، وأنت رح تعيشي الحياة اللي بتتمنيها. ليكي جولي نايمة وأنت اتصلي بماندار واسأليه وينه. إذا بيكون قاعد بالمحل منسافر فوراً. بنتي أنت عملتي مثل ما كنا نقول أنا وماندار وحماتي. لازم تمشي ورا قلبك هلأ، لا تفكر كتير. يلا. يلا هاي تغدينا، خلونا نكمل. تفضل. فيكي تليفونك. شوري رجاء رد انت، انا رح اجيب مي رجاء. الو. مين؟ ميك